انا ما يقلقنيش رمضان، نفطر نهار الاول، نهار الثاني، نهار الثالث ما نتقلقش، نواصل. هحشم. في الفطور عادي، هذا تربينا هكا احنا. يعني حتى توا تفطر عادي بالنسبة لك؟ يصير عادي. تحب نوريك نفطر؟ ما نفطرش قدام الناس انا، اما seulement انا فاطر. مش مشكله؟ عندك مشكلة انتم؟ عندك اعذار معناها؟ ما عنديش اعذار، لبس عليا. كيفاه؟ الله يصفر وجهك ان شاء الله، porte-malheur. يقول لك ما نبدلوش l'équipe اللي تربح. انا حياتي كاملة فاطر وتحبني نصيم، علاش؟ و en plus انا اصحابي كلهم ماشيين لجهنم، باش نعملوا لمه غادي. ايش تحبنا نعملوا في الجنه؟ اما انا من الناس ما نصيمش، ما نكذبش عليك. مالا نروح. تي المهم اش غنديرو ما نديرو. ديروا abonner.